وهون بنكون وصلنا لنهاية سلسلة كيف أختار اختصاصي الجامعي. بحب أقول لك مجموعة من النصائح والمفاتيح اللي لازم دايما تخليهم بذهنك، وما تخلي أي شيء يأثر عليك ويغير لك هيدا التفكير أو هيدا المفاتيح. أول نصيحة إنه التخصص الجامعي هو مش نهاية العالم، مش هو بيحدد لك حياتك ومصيرك. مش يعني إذا أنت فتت بهذا الاختصاص يعني خلص، ومش يعني إذا أنت فشلت بهذا الاختصاص يعني كمان خلص وهذا نهاية العالم وهذا نهاية مصيرك. لا، تذكر إنه الاختصاص الجامعي هو تجربة من تجارب الحياة، ولكن هذا لا يعني إنك أنت ما تختار صح. النصيحة الثانية اللي بحب أقول لك إياها: اعرف نفسك، اعرف نقاط قوتك، نقاط ضعفك، شو بترغب، شو بتكره. كمان فيك تستعين بالأداة اللي قلناها وهي اختبار ال MBTI. النصيحة الثالثة: فكر بنفسك بعد 5 سنوات أو 10 سنوات أنت شو حتكون، شو رح تكون عم تعمل، شو هي المهارات اللي عندك إياها، شو الإنجازات اللي بدك تكون عاملها. لأنه عادة الصورة اللي بتاخدها عن نفسك، الصورة اللي بتغذيها عن نفسك، هي اللي بتتحقق بعدين. النصيحة الرابعة: أنه قد تضطر إلى دراسة ما لا تحب، ولكن احذر من دراسة ما تكره. معرفة الأمور اللي منحبها بيكون أصعب عادة من معرفة الأمور اللي بنكرهها، وما تخلي أنه علامات المدرسة هي اللي بتحدد لك أنت شو بتحب وشو بتكره. النصيحة الخامسة: أنه في تخصصات قوية وفي تخصصات ضعيفة، وهذا بتعرف أن هذه من الخرافات. التخصص القوي هو التخصص اللي أنت بتحبه، التخصص اللي بتبذل جهد فيه. أما التخصص الضعيف هو التخصص اللي أنت ما بتحبه، ما بترغبه، ما بتميل له. النصيحة السادسة واللي هي كتير مهمة: احذر انك تسأل الأقارب والأهل هيدا السؤال: شو هو الاختصاص المناسب لإلي؟ ما تخلي الكرة في ملعب الغير، ما تخلي حدا ياخد هو القرار عنك. ولازم تعرف هيدي الشغلة، انه ما في حدا بالعالم بحياتك كلياتها هو اللي حياخد قرار عنك، ولا رح يتحمل اي ألم انت تشعر فيه، وكمان مش هو اللي حيحقق الانجازات اللي انت بدك تحققها. انت فكر وانت قرر. النصيحة السابعة: انه سلاحك الاقوى في اختيار الاختصاص المناسب هو الاطلاع ثم الاطلاع ثم الاطلاع. دايما جيب معلومات مثل ما قلنا، مش خبريات، وما تسأل الاشخاص اللي بنقوا كتير. النصيحة الثامنة والاخيرة: انت وعم تطلع على التخصصات احذر من العناوين البراقة. اوقات بيكون العنوان غير المعنون، فما تتاخد بالاسماء انه هذا الاختصاص مثلا هندسة بترول او هذا الاختصاص ما بعرف. في بعض الاختصاصات بتكون عن جد عناوينها براقة، ولكن بتكون المواد اللي انت بتدرسها مثلا مش مناسبة لمهاراتك او شيء انت ما بترغبه، فالتفت منيح لهيدي النقطة. وهون مع نهاية سلسلة كيف اختار اختصاصي الجامعي، اتمنى انه كون قدمت لكم شيء مفيد لكل الطلاب، لاي حدا محتار كيف يختار اختصاصه الجامعي. وأنا حاولت أنطلق من شيء علمي وبنفس الوقت من تجربة شخصية.